هذا الطفل حتى يكون وسيلة لنشر قناعاتك الشخصية، فهنا المفروض وزارة التربية أن تقدم لك شكر خاص. هذا أداء المعلمين مو المفروض أكو إدارات تراقبه؟ وين الإدارات؟ ايش يسوون؟ احترم نفسك، دير بالك تصيح علي. تعال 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 تعال، دير بالك تعلي صوتك علي. تعال تعلمك شنو ترى وراي اهل وعمام يفرشونها ما توصل فوق راسك. عشار عوف بالك، عوف عشاري. شوف امشي جوا ولا امرك، امشي. اجيب الامر مو؟ اصبر لي، اذا ما نسحلكم سهل هنا انا بعد ما اجي. جوا امرك امشي. منعم وين منعم؟ ما ادري غايب استاذ، غايب. هاي يوميا تاخر منعم. ما هو سبب ارتفاع الضغط؟ شنو؟ النسوان. هذا.